الكارت ده ترندي وشكله جميل ومبهج قوي. تعالوا نعمله مع بعض بخطوات سهلة وبسيطة. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. هنجيب اي نوع ورق. انا استخدمت ورق كانسون. الورقة البيضة دي مقاسها 13 في 13 سنتي. هطبق الورقة بالنص كده وهعلم في كل جنب 3 سنتي وهعمل خط. بعد كده هنرسم خط مايل بس مش مايل قوي بالشكل ده كده. بعدين هنرسم الخط ده علشان نعمل المثلث الصغير ده، ودي خطوة مهمة علشان الورقة تتني صح. كده ده الشكل اللي احنا محتاجينه. هنفرغ بقى الجزء اللي في الجناب ده. بعد كده هنتني الايد لقدام بالشكل ده من الجنبين. وبعدين هنتنيهم لورا برضو بنفس الشكل. لما نفتح بقى الكارت لازم نلاقي المثلثين دول كده علشان يتفتح صح. بعد كده هنتني اليد لجوه وبس كده خلصنا اصعب جزء. كده اليد بتتفتح معانا لما بنفتح الكارت. هنرسم بقى الشكل ده، هو بيكون لطيف وسهل جدا. ارسموه الاول بالرصاص وبعد كده حددوا عليه بالقلم علشان لو طلع فيه اي غلط بسيط تعرفوا تمسحوه. بعد ما رسمته هحدده بقى بالقلم الاسود كده علشان يبان اكتر. وبالقلم الاحمر اكتبوا اي جملة تحبوها. وانا هزينه بكام قلب كده، زينه زي ما تحبوا. وبس كده الجزء ده خلص. بصوا بقى شكله لطيف ازاي. هنجيب بقى ورقة تانية مقاسها 16 سنتي في 8 سنتي. هنطبقها بالنص كده وهفتحها وهنلزق فيها الورقة البيضة اللي احنا عملناها. انا هلزقها بالشمع علشان سريع، لكن ممكن تستخدموا بريت او صبغة او اي حاجة متوفرة عندكم. بعد كده انا قصيت قلب ابيض صغير وهكتب عليه كلمة اوبن وهحدده بالقلم الاسود كده وهلزقه من بره على الكارت. لحد كده احنا خلاص خلصنا. لو حابين تسيبوه كده ماشي، بس انا حبيت اكمل تزيين بالقلم الابيض واعمل كام قلب كده بصوت. واخر خطوة بقى هعمل نقط صغيرة حوالين القلب وبس كده خلصت. ممتع جدا على فكرة، بعد ما تعملوه هتحبوه جدا. ما تنسوش بقى تقولوا لي رأيكم. الفكرة دي حلوة قوي لتوزيعات عيد الأم. تعالوا نشوف هنعملها ازاي.
هنجيب قطعة فوم بأي لون تحبوه، وجبت حرف الام ده انا كنت كاتباه على ورق كلك، هستخدمه كباترون ليا، ممكن تكتبوه او تطبعوه حسب ما تحبوا. هحط الحرف على ظهر الفوم كده وهضغط عليه بصوابعي، والحرف هيطبع على الفوم بالشكل ده. احنا هنحتاج من حرف الام 2. هحدد بقى بالقلم الخطوط البسيطة اللي ما كانتش باينة فيهم علشان وانا بقص الحرف يطلع مظبوط. بعد كده هنجيب قطعة فوم بلون تاني، وبالوردة دي هنعمل نفس الخطوة اللي احنا عملناها في حرف الام. هنفرغهم بقى كلهم بالمقص. كده بعد ما فرغتهم قصيت بقى الدايره الصغيره دي وهلزقها على الورده. هنجيب بقى عصايه شيش او اي حاجه طويله، ممكن برضو تستخدموا شاليمو، وهلزقهم عليها بالشكل ده، حرف الام وبعد كده الورده وبعد كده حرف الام التاني. كده عملنا كلمه مام. ممكن بدل الورده اللي في النص تعملوا عادي حرف الاو، او ممكن برضو تعملوا قلب. انا حبيت اعمل ورده، اعملوا الحاجه اللي انتوا شايفينها حلوه ليكم. وعملت زيها تاني بألوان مختلفة، بس أنا غيرت فيهم شكل الوردة. اختاروا الوردة اللي تحبوها أو اعملوها زي ما تحبوا، وما تنسوش بقى تقولوا لي رأيكم في الكومنتات. لو وصلتوا لحد هنا من الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد هعمله بإذن الله.